ورحمة الله. علاج الحمى المستعصية. السؤال بأنواعه. تعجز الأدوية الصناعية أحيانا على علاج المرض. أنواع كثيرة من سموم الجراثيم تدخل الجسم إما عن طريق الهضم أو التنفس، فمن اللازم علينا مساندة كرة الدم البيضاء الجنود المدافعة عن صحتنا دون تدخل أي علاج كيماوي يتسبب في استشهاد هؤلاء الجنود مع جراثيم العدو متطفلة في آن واحد. ووجه الاهتمام في بداية علاج الامتناع عن شرب السوائل الباردة. بالنسبة لأمراض الحمى، يطحن التفاح مع الماء، أضف إليه ملعقة صغيرة من مطحون عرق سوس، شراب مرتين في اليوم. بالنسبة للسؤال، أقدم لك الوصفة. ضع الماء يغلي جيدا، ارفعه عن النار، ضع فيه رأسا من الثوم بالقشور، واتركه قليلا. قشر الثوم، اسحقه بالفرشاة حتى يصبح عجين. ضعه في وعاء، خلطه مع ملعقة صغيرة من العسل وقليل من زيت الزيتون وملعقة صغيرة من المعدوس أخضر مفروم ويسمى البقدونس. وبعد نضج الشاي ضع فيه كأس معلقة صغيرة من فليو اليابس مطحون واشربه ساخنا مع هذه الوجبة اللذيذة والمفيدة. متابعتك على هذه الوصفة في كل صباح أسبوعا كاملا، وفي الأسبوع الثاني 3 أيام على الأقل حسب الضرورة، ستضمن لك نتائج جيدة وسيطرة كاملة على الجراثيم المختفية والنائمة وعلى جميع الدهون العائمة. تطردها عن طريق البول والفضلات، مع الإشارة إلى عدم تعريض الثوم للكثير من الحرارة لأنها تخرب المفعول ومميزاته المؤثرة. المشي في الهواء الطلق بدون إجهاد، متوازن مع النفس، ينشط الدورة الدموية، يفتح شهية الأكل ويخفض الحرارة. الدلك، اضغط بلطف على كف اليد مع تمسيدها وسط بانيو صغير به ماء بارد. ملاحظة: المواد التي ذكرت لكم في هذه الوصفة متكاملة، تقاوم قائمة كبيرة من الأمراض كالنقرس، كوليسترول، سرطان الدم، أمراض الروماتيزم والمفاصل، حسي المرارة والكلي، أمراض الأمعاء والكبد. شفانا الله وشفاكم. دمتم منبعا للخير والرحمة. أخوكم نجاح الحبيب.